أملاح بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أمناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي مصحاف نقص مراف شمنتي فقدي حادك ساعة فقدي شوعتي فقدي تشعتي ساعة فقدي عصرتو سلستي سلومون نخلوم عبيت إسرائيلن نخلوم حلقو نقداتن شمامنتي ماي بيت أبوتاتن نك إسرائيل بتابوت كيدان إكزابيهير كاب كتما داويت مالت صيون كدايبو ناب يروساليم أكوبهم كلهم سب إسرائيل دما بتاب سبعة ورحي إتامين زنبري بعلنا بنقوس سلومون تأكوبو كلهم عبيت إسرائيل مسموصها وتم كانت نتي تابوت العلوو وتم كانت لواويانن كوينهم دما نتي تابوت إكزابيهير نتي إكزابيهير زركبولو دنقوانن نتي عب دنقوان زنبري كلو نوايا قدساناتن نابتي بيت مقدس أديبو نقوس سلومنن بزلوتهم نابو تأكيبهم زنبرو دك إسرائيلن عب قدمي تتابوت كوينهم كم مبزحن زتلع عليك وقصرا زي كالا أباقيعين حان سوي وتوم كانت دما نتتابوت كيدان إكزابيهير نابتي سفراؤو نابتي قدسان نابتي حتي أخناف كروبيل أأتوو وتوم كروبيل كا أخنافهم عبل علي تتابوت زنبرو زرقيحهم سلا زنبرو نتتابوتن نتي مسلاتاتن كدنوو أبتي تابوت بجكاءتن موسي أب كوريب نابو زأتون كلتز اللات امني قلقال أينبرن إزخا بتدك إسرائيل كاب قبسي مسوصو اغزابيهر مساعتهم كيدان زاعتولو غزيخوني وتوم كانت كام مقدس مسوصو نتبيت اغزابيهر دمنا ملو نتبيت مقدس كبر اغزابيهر مليئو سرد زنبري وتوم كانت بمغنيات اتدمنا دويلهم كغلغلو أيكالون شعو سلومون نسخا اغزابيهر عبسأليم دمنا كم اتنبر تزاريبكا اللغة أنا خا نسخا اتقوم مطبيت نزل عالم اتنبرو لسفرا برقز سريح لكا اللغو بلو كالاي نباب كمزمور داويت مزمور 130 كلتن فقدي حادك سع فقدي عسرتو شمنتي واغزابيهر نداويتن نتستقبلو مكران ايترسعيو نصون اغزابيهر كم زمحالي نأخانتي نايقوب سلطون أملاح كم زئلو كم سما بسعي ايترسع بحقي ناب غزاي اي اوتونيه اب عراتي ايدك اسنيه نغزابيهر زخون بوتا نتنا يعقوب سلطون املاح زخون محضري كسع زركبسي اي عرفنيه ايدك اسنيه نو ابيت لهم بزعبا تاوت كيدان سمعنا امرور يعاركا رخبنا يا نبيت غزابيهر نوتو عقد ميزفانو كا نسجد اون بلنا وغزابيهر اتا ملكت حيلخا زخونت تاوت كيدان حيسكا نبيت مقدسكا مصا أبعون نزل عالم نبر كانت كل جزء قنع يكبروا حزب خادم ما إلل يبلو نداويت باريخا أتصفيقايو نبركا نتي زغبا كايو نغسكا عيتت أنتنو اغزابيهر نداويت كمزي سعب إلو محللو بزو محلون عيت عسنيو حدي كابدك خا أبزفانكا كقمتيه نسو دما بدحريقا كنقسيو ولدكا خيدانين نتزهابكو تزازين انت حلو ولدهم دما أبزفانكا تقميتهم نحوارو كنقسيوم اغزابيهر نصيون حريا محضر يخد كون دما بحاقا ازيان حوارو معرفيتيا بهيقيا يمو أبزيا كنبريه نسيسايا أصبيقي كباروهو ندخاتاتا انجيرا كزقبوميه مخاناتا مدحان كالبسوميه هزباخا أبا حاقوس إلل كبلو يوم أبا حادي كابزر داويت نغوس كشايميه كمزغيرين نقوبة أي منغستي كومهلويه نصلعتو نوري كالبسوميه
ንመንግስቱ ግና ከማዕብሎ እየ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ማርቆስ ምዕራፍ 6 ካብ ፍቕዲ 53 ክሳብ ፍቕዲ 56 ነቲ ባሕሪ ምስ ተሳገሩ ናብ ምድሪ ገንሳሬጥ መጺኦም ነታ ጃልባ መልህቕ ሰዲዶም ኣቆምዋ ካብ ጃልባ ምስ ወፁ እቶም ህዝቢ ንኢየሱስ ብእብኡ ኣለለይዎ ኣብ ኩላ እታ ሃገር እናጎየዩ ኢየሱስ ኣሎ ተባሂሉ ኣብ ዝስማዓሉ ቦታ ሕሙማት ባዕራውቲ እናጸሩ ናብኡ ከምጽኡ ጀመሩ ኣብ ዝኣተዎ ዘበለ ኣብ ዓድታት ኣብ ከተማታት ኣብ ኣቑሻት ነቶም ሕሙማት ኣብ ዕዳጋታት የቕምዎም እሞ ዘፈር ክዳኑ ጥራይ ክትንግፉ ይልምንዎ ነበሩ እቶም ዝትንግፍዎ ዘበሉ ኩሎም ከዓ ይሓውዩ ነበሩ እዚ ቃል እግዚአብሔር አምላክ እዩ ቃል እግዚአብሔር አምላክ ተመስገነ ይሁን